السلام عليكم شباب، حبايب قلبي، لعيون نسور القطيف ولعيون ديفل ولعيون مصطفى ولعيون صلاح. المقطع هو عبارة عن مجوهرة وحدة وببلاش بدون ما ياخذ من عندك اكسير. الثغرة هي عبارة عن لازم يكون الجيش مالك كامل، لازم يكون الجيش مالك كامل، ولازم تكون مدرب اللي الشيء اللي تريد تدربه ومكمله. تنزل وياه لافا، تخليها اول وحدة تطلع تهجم بجيشك اللي موجود بأي مكان تريد تهجم. مثلا راح اهجم هنا اني، لا بس اتخلص من الجيش. اتخلص من الجيش كله. تخلصت من الجيش كله. طبعا ما اتوقع المقطع الهجمة، العفو. رجعنا راح نطب هنا على التدريب، راح راح نطب هنا على التدريب، ندرب مفجر سور 2، نسحب المفجر سور نخليه بالبداية مثل ما تشوفون، ننطب مرة واحدة نشوف الجيش ايش قد صار عندنا. مثل ما شفتوا 27 فالكري بدون ما اخذ من عندنا. هاي العيون الشباب حتى لا اطول عليكم المقطع. واتمنى الشرح يكون فاتكم.